السلام عليكم. اليوم ان شاء الله حندير لكم وصفه تركيه طبيعيه لعلاج الزكام وعلاج السعال. هذه الوصفه انا كنت وعدتكم باش نديرها لكم. كنت نستنى انا في فصل الشتاء باش نديرها لكم لانه تكثر لا غريب بزاف. نتوما كنتوا طلبتوها مني، قلتوا لي عمليها لنا دوك، ما كان حتى مشكل. هذه الوصفه واش نحتاجوا فيها دبس العنب. انا كنت حطيت لكم الوصفه تاعو كيفاش نديروها. وبالمناسبه نوصيكم باش تخدموه مادام راه كاين العنب، بروفيتيو خدموا دبس العنب تاعكم، راح تحتاجوه بزاف لانه فيه فايده بزاف، مليح بزاف ليكم، مليح لولادكم. يعني ما تعطيوش هذه الوصفه. بلا ما نطول عليكم نشوفوا الوصفه تاعنا واش نحتاجوا فيها. عندي هنايا دبس العنب، ويعني من الاحسن الدبس العنب تاعكم اللي تخدموه العلاج هذا الزكام يكون من العنب الاسود. عندي هنايا 2 مغارف كبار دبس العنب، عندي نص مغرف صغيره زنجبيل، وعندي مغرف كبيره عصير ليمون. اذا نحطوا الدبس تاعنا، قلنا 2 مغارف كبار. نزيدو مغرفة كبيرة عصير ليمون، ونص مغرفة صغيرة زنجبيل. اذا كان عندكم متوفر زنجبيل طازج يكون من الاحسن. اذا نخلطوهم هكذا مليح. هذا المقدار تشربوه يوميا لمدة أسبوع صباح على الريق، يوميا لمدة أسبوع الصباح على الريق. وإن شاء الله بالشفاء إن شاء الله. كل واحد مريض إن شاء الله هذه الوصفة تعجبكم إن شاء الله، تكون فيها فايدة لكم. إذا عجبكم الفيديو تاع اليوم ديروا لي جيم وديروا اشتراك القناة، وانتظروني في فيديو لاحق إن شاء الله. مع السلامة.